يديروا ومضات اشهاريه ويتقاضوا اموال عادي يعني. Bien sûr. عادي جدا. احنا ما رناش ضد un joueur يدير un truc publicitaire ويدي الاموال بصحته، بصح يمد الفريق الوطني، يلعب، يبان، يفرح الشعب هذاك. تدي الاموال وتقول لي مازال صغير، كاع حابين نديو دراهم ونقعدوا مازال. لكن ما شاننا نحن بن كيف؟ شيخ، ما شأننا نحن إذا كانت الأموال لا تخرج من خزينة الفاف وإنما تخرج من خزينة شركة خاصة، يعني شركة خاصة عن طريق الفاف تعطي لهذا اللاعب أموال مقابل ومضة إشهارية. ونزيدك بن شيخ، في ريال مدريد من يقوم بالومضات الإشهارية؟ لا، نقول لك، لا لا، باش تشوف النجوم تاع ريال مدريد، في ريال مدريد كريستيانو رونالدو، بيل، بنزيما، مودريتش، راموس. ما كاين الومضات الاشهاريه ما يقومش بها كارفاخال او مثلا كاسيميرو، يديروها النجوم. يعني يديروها النجوم. احنا بنزيا نجم، بنزيا دارها نجم. الشركة الخاصة هي التي اختارت. لا، الشركة الخاصة كي تتكلم على un truc spot publicitaire على بنزيا، تتكلم على بنزيا كلاعب وين يلعب، في فرنسا في ليل ولا ما نعرف، joueur في ليل ودير له spot publicitaire لهيه، او تتكلم على بنزيه فريق الوطني الجزائري وهنا spot publicitaire في الجزائر يا اخي هنا وفي الجزائر. donc هاد الدراهم تاع الجزائر ديروا لهيه وفي ليل وفي فرنسا خاطينا بنزيه بصحته، بصح انت راك تتكلم هنا على الجزائر، لاعب جزائري، فريق وطني، لبس مايو تاع l'équipe nationale، و le spot publicitaire يجوز توال في التلفزيون هنا، توال تجوز في l'autoroute تصيبو معلق هو، ويتكلموا على الفريق الوطني. لا اخويا، خلونا من هذا محمد. ال joueur بصحته يدي الاموال، بصح يجي يلعب وي prouver. محمد، انت تعطيو له الاموال تقول لي مازال صغير. شحال ما نسيت باش نسقسيك، شحال فيهم؟ واحد 16 سنة هكذاك. بنزيه 21. 94. شحال؟ 23. 23 سنه. مازال صغير، مازال 23 مازال سنة. واحد 5 سنين باش يكبر. ليس كبيرا. تفضل. تفضل. بخصوص.